الفلفل الأبيض يستخرج من الفلفل الأسود منزوع القشر بعد تعرضه للتخمر أو النقع في الماء وإزالة القشر عن اللب. له ملمس ناعم وفوائد شتى للجسم. يستخدم كنوع من التوابل على الأطعمة فيفتح الشهية ويزيد من الإقبال على تناول الطعام. ويعالج مشاكل التنفس وطارد فعال للبلغم والربو بعد إذابته في الماء الساخن وإضافة القليل من العسل عليه وشربه دافئا. ويستخدم في طرد الغازات ويسهل عملية الهضم وإخراج القشأ الحامض بخلطه مع الحليب الطازج وشربه صباحا. ويحفز نمو الشعر ويعالج التساقط، ويخلط مع العسل والبصل ويدلك به للقضاء على الثعلبة. ويسكن آلام الأسنان بوضعه عليها، ويعالج آلام العظام والروماتيزم بخلطه مع الفازلين وفرده على مكان الوجع. لا يستخدم من قبل مرضى البواسير والكلى ومن يعانون من احتقان الأوعية الدموية والالتهابات الداخلية، والله الشافي.